اخترع لك تهمة زينة وعلي يلفقها، اذا ماكو مشاكل خلق تخلقها. تتذكر سوالف مال 5 سنين، يمكن وحدة منهن ما اخذت حقها. يلي تحب الزعل وكان ميت بيك، واصل مرحلة خبالاتك اعشقها. من اللي يعجبني غيرك حتى افكر بيه؟ قبلك حتى روحي ما مصادقها. قصة انت القدر خطها بجبين وراح، والباقي مجرد سالفة بمقهى. انت المهم عندي والاهم والخاص، وانت الامنيات الما محققها. غرقان بمحبتك، اي بعد شتريد؟ ومدمن على عيونك الله يرزقها. احبك، هاك خذها وروح دققها، لغيرك لا انقالت ولا ناطقها. اكتبها بورق وانطيك بيها اثبات، ووقع بس لك وابصم واصدقها.